DigiLab, votre laboratoire de transformation digitale. مرحبا بكم على اكسبريس اف ام كيما كل نهار اثنين من توا حتى كشي الخمسة متاع العشية موعدكم مع ديجي لاب نحكيو تكنولوجيا نحكيو ترانسفورماسيون ديجيتال. اليوم موضوعنا تقني لكنه مهم لانه في الاخير التكنولوجيا ماهيش هدف في حد ذاتها وانما استعمالات اللي ممكن تمكنا منهم التكنولوجيا هو اللي هدف. اليوم نحكيو على لو سيستيم ولا لي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك سيغ اس اي جي دونك لابريفياسيون. نحكيو في الموضوع هذا شنو لو سيستيم ولا لي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك، شنو الاستعمالات نتاعهم وخاصه كيفاش اون بو معناها كيفاش نجموا نحدوا من نقص المعلومات في لي سيستيم هذوما المتوفرين عندنا في تونس. حاضرين معايا في الاستوديو سي ماجد خلف الله اللي هو مدير مركزي ديريكتور سنترال conseiller auprès du PDG في سوناد donc pour la transformation digitale et l'innovation. سي ماجد اهلا وسهلا بك. مرحبا يعيش. حاضره معنا مدام نسرين شحاته رئيس l'association AGEOS l'association africaine pour la promotion du géospatial. اهلا وسهلا بك. انت كذلك محاضره ماتر دو كونفيرونس في بوردو اي ان بي انستيتيو ناسيونال بوليتكنيك. دونك شكرا على حضورك معنا مدام شحاته. كما كل نهار اثنين يحضر معنا جنيد يعقوبي اكسبير اون ترانسفورماسيون ديجيتال. يحضر معنا كذلك زياد باشا سي او كليفوري. اهلا وسهلا بكم. مرحبا بالناس اللي تسمع فينا الكل زاده. وليد برحومه قدام الميكرو وفي الاخراج كما كل نهار اثنين يرافقنا عليا باشا. تنجموا تفرجوا فينا بالفيديو مع ادم المدب. بعد شويه في اي تي نيوز زياد باش يحكي لنا على ابل اللي بدورها هي بيدها البارتاج لي دوني دو لوكاليزاسيون في موضوعنا اللي باش نحكيو فيه اليوم. اليوم في لو كونساي دو كلوب دي اس سي تونيزي نحكيو لو دي اس سي لو ديريكتور دو سيستيم دانفورماسيون وقت اللي يكون هو عضو في مجلس اداره الشركه دونك كيكون ممبر دو كوميتي دو ديريكسيون دو لونتربريز. هذا مع الاربعه نتاع العشيه. تو سويت نبداو مع اي تي نيوز. اي تي نيوز. زياد نحكيو على ابل اللي هي بدورها البارتاج لي دوني دو لوكاليزاسيون. ناخذوا اكثر فكره في الموضوع. وي تو افي بون النيوز هي اخترناها هذه على خاطرها دونك على اكثر تماشى مع السوجي نتاعنا اليوم تو سكي جيو لوكاليزاسيون اي تو سكي سيستيم دانفورماسيون دو بوزيشنمون. Bon, ça date de quelques mois, mais c'était dans le cadre du Covid. Donc Apple, elle a, en collaboration avec les centres de recherche donc autour du Covid, elle a décidé donc de partager les données de localisation ou les tendances de recherche d'itinéraire par les utilisateurs par l'application Maps اللي موجودة على l'iOS. ومن بعد donc زادوا قدموا ils ont décidé de collaborer حتى مع جوجل ماب زاد pour partager ces informations là et باش يحطوها على ذمة لي شيرشور باش يعرفوا شنو لي توندونس دو ديبلاسمون نتاع الناس وي لا مالادي سو بروباج وهذا الكل بيان سور tout en respectant les données et les معناها بيرسونيل نتاع الناس ولا confidentialité et les données هذوما يقعدوا donc à disposition des chercheurs pendant une durée bien déterminée. Et le but donc de cette application là c'est de prévenir الناس اللي قاعدين يتنقلوا في les grandes villes et les pays. Donc هما ils sont concentrés على 63 grandes villes et pays pour les prévenir donc au cas où فما بلاصه فيها برشا من الناس qui ont été détectés معناها les endroits chauds كيما احنا نقولوا. هذا ان سيرفيس بايون ولا غراتوي؟ لا غراتوي. هذا باش يحميو الناس جوستومون. مثلا انت ماشي البلاصه تحط في جوجل مابس ولا على مابس راني ماشي لكل بلاصه طلع لك نوتيفيكاسيون تقول لك رد بالك راهو يا برشا بين الناس غاديكا عندهم الكوفيد لازم تاخذ اكثر احتياطاتك ايفيتي سيت اندروا لا وكذا فهمت. وزاد دون لو بوت دو ليميتي لا بروباغاسيون دونك دو فيروس ولا باش نعرفوا كيفاش قاعد يتنقل وشنو الكومبورتمون نتاعو باللي اناليز دو دوني. هو باش نزيدوا نحكيو باكثر تفاصيل في الموضوع هذايا خاطر زاد لي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك عندهم زاد علاقه بالكوفيد وبالمنظومه الصحيه ككل. داير هو عندهم علاقه بكل القطاعات. تو نحكيو باكثر تفاصيل مع ضيفنا سي ماجد خلف الله ومدام نسرين شحاته. فاصل قصير وباش نرجعوا تو سويت مع اي تي ليجند يحكي لنا على لي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك
دونك نور شتارة يعطينا بسط على أهم لي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك في العالم خاصة في البلانيفيكاسيون et la gestion durable. هذه ديجي لاب مع وليد برحومة على إكسبريس اف ام. رجعنا معكم في ديجي لاب. تو سويت نسمعوا نور شتارة في اي تي ليجند يعرف لنا باللي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك لي سيغ. شنو الزياده نتاعهم، شنو الدعم نتاعهم في لا بلانيفيكاسيون اي لا جيستيون دورابل. اي تي ليجندز. اليوم في اي تي ليجندز باش نحكيو على واحدة من أهم وأنجع نظم المعلومات، تطوير السياسات الفاعلة، التخطيط والإدارة المستدامة. نظم المعلومات الجغرافية أو لو سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك هي أنظمة تقوم باكتساب، خزن، تحليل، إدارة وعرض البيانات التي تتعلق بخصائص المكان وتحكم الارتباط به من خلال تطبيقات تعمل كأدوات تسمح للمستخدم بإنشاء استعلامات تفاعلية، تحليل المعلومات المكانية، تحرير البيانات، وإنشاء الخرائط الذكية، مع إمكانية تقديم نتائج بصيغ متعددة لجميع هذه الإجراءات وتوفير حالات تحليلية واقعية عن البيئة الحقيقية المادية. لو سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك يتم طرحه في عديد الدول الأكثر تقدم كركيزة أساسية لتطوير السياسات والأنظمة من خلال مفهوم يسمى بالجيميفيكيشن، بحيث يمكن إدارة ومعالجة الوضعيات، المكان والموارد بطريقة تقارب ممارسة ألعاب الفيديو. تطوير سلسلة من المداخل والمنهجيات المتكاملة أدت إلى الكثير من الابتكارات. في مصطلح تم تسميته بنظم المعلومات الجغرافية بالمشاركة أو لي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك بارتيسيباتيف. فلم يعد امتلاك نظام معلومات إداري العامل الحاسم في نجاح المنظمات، حيث أصبح يقاس بمدى انعكاسه على سلوك ومشاعر المستفيدين، خاصة لما يصبح للمستفيد الدور الأكبر في نجاح تصميم وتنفيذ نظام المعلومات. كما تعتبر هذه الأنظمة ركيزة أساسية في تأسيس وتطوير المدن الذكية. في الأخير لا تعتبر نظم المعلومات الجغرافية كوسيلة آلية لاتخاذ القرارات، ولكنها أداة للاستفسار والتحليل، مما يساهم في وضع معلومات واضحة كاملة ودقيقة أمام متخذ القرار، كما تساهم في أخذ أنسب الحلول بناء على معايير يختارها المستخدم، مثل البعد عن الطريق الرئيسي بمسافة محددة، وسعر المتر ليزيد عن سعر معين، وتحديد حالة المرافق والبعد عن مناطق التلوث. فيقوم نظام المعلومات الجغرافية بإجراء هذا الاستفسار على قواعد البيانات، ويقوم باختبار مجموعة من الحلول اللي تحقق هذه الشروط، ويترك لمتخذ القرار حرية الاختيار النهائي. كانت هذه اي تي ليجندز بالنسبة اليوم. اي تي ليجندز. كما سمعتوا نور شتارة حكينا على نظم المعلومات الجغرافية والا لي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك اللي هي يتم اعتمادها في كل المشاريع الكبرى. هات نمشيو دغوا او بوت كما نقولوا. كي نقولوا سيغ سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك شنو نقصدوا مدام شحاته؟ Donc, le système d'information, c'est qu'il est basé sur des objets géographiques. La géométrie des objets. Objets, نجم يكون كيس، نجم يكون دار، نجم يكون مؤسسة معناتها البلاصة نتاعها، الجيولوكاليزاسيون اكس واي نتاعها. Donc, on part de la géométrie. ومن بعديك عندنا ce qu'on appelle les attributs pour décrire l'objet هذاك. مثلا أنا عندي مؤسسة باش نجي نشوف شنو المؤسسة هذيك، وقتاش تبنيت، وقتاش أنا عندي des attributs اللي باش يوصفوا l'objet géographique هذاك. هذا البرانسيب نتاع السيستم دانفورماسيون جغرافيك. ومن بعد دوك باش نلقاوه في العديد من الميادين معناتها التطبيقات. الحاجات بتات اللي نجموا نحكيو عليها اسهل للمواطن، مثلا ناخذ الاكزامبل نتاع النقل كيف نشوف انا لي زاريت بوس مثلا فين موجودين، لي تراسي دو ليني الموجودين، والا في الترينوات كيف وراهم سي ان سيستيم دانفورماسيون جغرافيك اللي هو باش يدخل المعلومه نتاع لي ستاسيون وين موجودين، ومن بعديك سا لو بيرمي دو جيري لو ريزو نتاعو هو ان طونك مثلا اس ان سي اف تي فا معناتها جيري الريزو في المانتونونس في السويفي اكسيتيرا. ومن بعد ينجم يقدم خدمات للمواطن باش يقول له هاو مثلا تحب تمشي من البلاصه هذه للبلاصه هذه، هاو لي موان ترونسبور لازمك تاخذهم باش توصل للبلاصه هذيك في اقل وقت مثلا. بعديك فما دي سيرفيس يتبنيو على السيستم دانفورماسيون جغرافيك. لو كان نعطيو امثله نتاع دي سيغ دي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك، مثلا جوجل مابس، هل هو ان سيغ؟
Alors Google Maps c'est pas vraiment un SIG, hein, c'est une visualisation. معناتها وراها هو كيقولوا SIG فما une base de données de معناتها d'objets géographiques. Donc Google Maps c'est une visualisation واللي من بعد معناتها في الباز دو دوني هذيك معناتها ça fournit des services basés على système d'information géographique. معناها كي نعمل calcul d'itinéraire, c'est un service qui est basé على système d'information géographique. اما حبيت نسال هنا خاطر جوجل ماب زاد نجم يعمل كالكول ديتينيرير مثلا في ما جربتش في تونس في بلدان اخرين نجم تعمل الاتينيرير تاعك بالدقيقه يحسب لك مثلا المترو اللي تاخذه من بعد البوس اللي تاخذه لو بلو كور شومان وكل شيء سو سيرفيس اكزيست في جوجل ماب. اي السيرفيس هذا موجود في جوجل مابس ولي دوني كيما كنا نحكيو عليهم في الروبريك اي تي نيو في الروبريك اي تي نيوز سي كو يستعمل جيولوكاليزاسيون في الترافيك معناتها سو سون دي دوني جوجل نتاع لي تيليفون كي سون كونيكتي معناتها اللي عندهم الجي بي اس فما جيولوكاليزاسيون عنده هو انفورماسيون على الترافيك ودونك يي بو كالكولي معناتها ليتينيرير و استيمي لو طون معناتها كيفو بور فار. اللي حبيت نقول زاد مش كان لي دوني تاع الترافيك معناها كي تبدا تسوق في كهرباء اما حتى لي دوني مثلا تاخذ الترونسبور بوبليك في لي بيوس نتصور في تونس فما الانفورماسيون هذه توا ما يعطيكش لو سيركوي كامل خاطر نحن ممكن الشركه نتاع النقل نتاعنا مش قاعده تعطي الانفورماسيون وقتاش باش يخرج البيوس وقتاش باش يوصل ما عندناش ما نتبعوش في النقل توا هذيك تسمى لي زورير طون ريال. طون ريال مازلنا معناتها مش لي سوسيتي ريجونال كل خاطر المشكله نتاع النقل في تونس لي سوسيتي ريجونال كل ريجيون سوسيتي نتاعها. دونك فما دي سوسيتي مقدمين مثلا توا ترانستو ولا اس ان سي اف تي فيهم الطون ريال. فما مثلا القروان صفاقس فيهم الطون ريال. فما معناتها بلايص اخرى ما فيهمش مازلنا ما عندناش طون ريال جوست يخدموا بلي زورير ستاتيك معناها عندك تابلو افيشي وقتاش تخرج وقتاش توصل. سي ماجد خلف الله انت مستشار في السونيت conseiller donc auprès du PDG انت مكلف بلا transformation digitale et l'innovation زياده بالطبيعه كونك membre du club DSI Tunisie. الاستعمالات نتاع السيج الاستعمالات نتاع لي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك يقول قائل اليوم كي نحكيو على سونيد نحكيو على شبكه نتاع توزيع مياه نحكيو على مانتونونس نحكيو على اشغال وغيره وغيره وغيره. كيفاش بالضبط لو سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك يسهل باش ما نقولش ان اوتي اسونسيال باش تخدموا خدمتكم انتم مثلا في السونيت؟ كل اوبيراتور اللي يتصرف في معلومه مربوطه بخرائط نجم نسميو الانفيني في تونس. سميت ترونسبور وانت قلت سونيد نسمي لك ستيك نسمي لك لوناس نسمي لك الفلاحه نسمي لك التليكوم زاد تيليكوم سورتو اللي ils ont essayé avec une expérience classique depuis 1996 معناها كلهم ils ont besoin قيس الاراضي ما بارلون با هذاك المتر دوفر نورمالمون بالضبط. الفرق اذا كان اون فو فولغاريزي الفرق انت تغمض عينيك يقول لك شكون في الصاله نسمي لك ليسيمي بعد نقول لك فين هما الناس هذوما تعرفش نجمش تعرف موجودين تعرفهم فين كي تحل عينيك اون بلوس تسمي ليسيمي تغزر كل واحد في الصاله هذاك فلان هذاك فلان هذاك فلان هذاك فلان شكون لابس بالازرق هذاك وهذاك وهذاك انت تبوانتي عليه انت غادي شنو اسمك يقول لك اسمه وقت تغمض عينيك وتنجمش تعرف هذاك غادي وهذاك بالضبط كي سي اكزاكتومون سا لا او اون جير دو لانفورماسيون جيوغرافيك ونحب نعرفها فين موجوده نعرف زيد على ذاك quand on gère l'information localisée on a besoin d'informations localisées quelque chose d'extrêmement important معناها نحب نعرف مثلا ديفلوبمون ريجيونال نحب نعرف شنو في الجهه بالديتاي نحب نعرف اقرب بير باش نجم نجبد الماء باش نجم نسقي on a besoin d'informations sur la distance sur la proximité bien sûr la localisation sur l'interconnexion كيقولوا ريزو تاع سونيد فما ريزرفوار وفما بومب وريزرفوار البومب هذاك فيها ريزو تاع ستيك باش يجي هذا دونك يا اون انتروبيرابيليتي انتر لي انترفونون لازم يخطوا على نفس السيستم دانفورماسيون جيوغرافيك دونك لو سيستم دانفورماسيون جيوغرافيك صاحب كل شيء tous ceux qui utilisent de l'information géographique en ont besoin. توا علاقته بالترانسفورماسيون ديجيتال علاقته بالترانسفورماسيون ديجيتال c'est que كما la transformation digitale, c'est le fait de faire les choses de bout en bout, de façon digitale. La transformation digitale, c'est pas l'informatisation classique, verticalisée. C'est une information par process. Donc, suivre l'information par process, qu'est-ce qui manquait jusqu'à présent? الإنسان يخرج sur le terrain. الإنسان يخرج sur le terrain باش يخدم على خريطة وباش يخمش على خريطة وبعد يرجع
و il va saisir l'information alphanumérique généralement من غير ما تعرف ما يعرفها فين. اور احنا شنو نحبوا كي يخرج sur terrain sur place tout est numérisé de bout en bout من هو يخرج sur terrain حتى يوصل الكليون. Donc transformation digitale par rapport au système d'information géographique كي نحكيو مثلا gestion de patrimoine. C'est l'ERP qui fait ça généralement. Le patrimoine c'est quoi? C'est des terrains, c'est des immobilisations, c'est des conduites, c'est des poteaux متاع c'est des réservoirs. فين موجودين هنا. كي نحكيو على الترافو انا باش نخدم ترافو عمل جو ريسبسيون لي ترافو دونك نحط لي كوندويت جو دوا كونترولي لونغور ريال دي كوندويت بارابور سكي ديكلاري دونك جو نسبهم بعد باتريموان في الفاتوره نتاع الفورنيسور باش يجي في لو ار بي دونك توت اللي كي تجي تقول لي كليون مثلا في السناد من الحاجات اللي باش نجيهم اللي محاضرين مي جوست كوليكت دانفورماسيون كور توا لا ليميت كي يقص الماء نقول لك في المنطقه الفلانيه راهو تقع بيرتورباسيون. علاش نقول لك تقع بيرتورباسيون؟ خاطر سوبو في المنطقه هذيك فما زون تشرب من ريزرفوار زون تشرب من ريزرفوار اخر مي اون بو با دير له النهج الفلاني بشطوفه والنهج اللي مقابله لا سا دوفيان تري ديفيسيل. بالميثود هذيك تبع لانفورماسيون على الكليون لوكاليزي sur quelle conduite il est branché وعندنا l'association entre les conduites كيفاش مربوطين بعضهم حتى الريزرفوار. نهار اللي نعرف الريزرفوار هذاك باش يقص عليه الماء نخرج الليست نتاع لي كليون كل اللي باش يقص عليهم الماء وبالنمر التليفون نتاعهم نجم نبعث لهم دي اس ام اس. سا سي ان سيرفيس كي اون كور دو بريباراسيون على سونيد. شفت كيفاش نربط المعلومه ببعضها الكليونتيل ترانسفورماسيون ديجيتال دونك الكليون كي دون السيستم كوميرسيال بارابور للسيغ بارابور جيستيون دي ترافو كي انفورماسيون تكنيك بارابور الباتريموان السيغ يولي اوكور يربط كل شيء ببعض. معناها هاو باش نفسر لك انا شنو فهمت وصلحني اذا كان غلط. لو سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك سي ان سيستيم دانفورماسيون اللي هو كونيكتي ا دوتر سيستيم دانفورماسيون يخرج لك لانفورماسيون اللي انت حاجتك بها انتركونيكتي معناها كيما كنت تحكي انت. Il vous ajoute de la dimension visuelle et de la dimension spatiale. او de l'information alphanumérique. باهي انت قلت لي مثلا في السوناد تخدموا على ان سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك بيان ديتيرميني لكن ما كمش وحدكم اللي تخدموا على معناها كل هل انه كل متدخل على ليسباس عنده سون بروبر سيغ ا لوي والا مثلا سوناد ستيك تيليكوم قيس الاراضي لوناس وغيره فما ان او ار بي اللي يلمهم الكل في لا جيستيون في لو سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك اللي عنده المعلومه يجاوبني ما كانش مدام شحاته ولا سي نعطيك انا اش صار في تونس قبل وعلاش اون ابوتي ا سيت سيتواسيون. اي فوالا معناتها هذه باش نوصلوا لي بروبليماتيك بور المومون سا نيكزيست با هذه معناتها حاجه كي سنتراليز تو لي ريزو اكزيستون على خاطر تو سامبلومون اون با انكور لو ريفيرونسيل معناتها ما عندناش ان ريفيرونسيل كومان ا تو لي ميتيي دونك كل ميتيي قاعد يخدم في السيستم دانفورماسيون جيوغرافيك نتاعو وحده. حبينا نحكي كان نجم نحكيو اكثر على الريفيرونسيل خاطر ممكن نجم يكون حاجه فاغ للعباد اللي يسمعوا فينا. الريفيرونسيل اللي تحكي عليه بالضبط شنو اللي دوني معناها اكزاكتومون شنو لو ريفيرونسيل شنو les données de base اللي باش يستعملوهم بعد العباد الكل سواء سونيد سواء ستيك سواء ترانسبور او اوتر. كيف نقولوا ريفيرونسيل سو سون دي دوني ترانسفيرسال ا تو لي ميتي معناها ما فيهمش هكا انفورماسيون ميتي دونك شو باش نلقاو فيهم؟ باش نلقاو فيهم نسميوها احنا معناتها باز دو دوني توبوغرافيك باش نلقاو فيها الكياسات لوربانيزم اللوكاليزاسيون معناتها دي برينسيبال زونتيتي هكا جيوغرافيك معناتها في البلاد باش نلقاو فيها اون بي دي ايماج معناتها نجم نقولوا اون ايماج كي كوفر تو لو تيريتوار ناسيونال اللي تخليك معناها عندك ان ايماج ساتيليت ولا ايريان جينيرالمون ايريان بريز بار افيون اي بالطياره معناتها تسمى فوالا ايريان هذوما هما الريفيرونسيل فما البي دي ادريس مثلا البي دي ادريس في بارتي دو ريفيرونسيل معناتها لو فيت اللي انت تعرف كيسات الكل ولي نون دي فواري والنوامر الديار والنوامر الديار بالضبط هذا مثلا لاحظتها مثلا انا مش نعاود ديما ممكن نقربوا لجوجل مابس الحاجه اللي يعرفوها العباد ساعات في بلدان اخرين تحط النيميرو نتاع تطلع لك الدار بالضبط وتطلع من بعد ساعه كي تمشي تلقى بالنيميرو الوغ في تونس سي با انكور لو كا الوغ كيف دونك هذيك سي با جوجل مابس اللي يخدمها دونك سي با معناها تقولوا نحن الكبارات نتاع المابينغ ولا سيرفيس دو ماب اللي هما يعملوها سي بلوتو معناها فورني بار سو ريفيرونسيال اللي هو شكون يخدموا في دونك لو ريفيرونسيال هذا في تونس اسمه سي ان بروجي اسمه لينيغ سي لانفراستركتور ناسيونال دو لانفورماسيون جيوغرافيك يخدم عليه لو سي ان سي تي سي السنتر ناسيونال ايتاتيك فوالا تيليديتكسيون اي كارتوغرافي هو اللي يخدم على البروجي افيك معناتها ان كوميتي دو سويفي انترمينيستيريال. باش نرجع لكم مازلنا باش
باش نزيدوا ناخذوا اكثر تفاصيل على موضوعنا اليوم، نحكيو على لي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك، نظم المعلومات الجغرافيه. باش نمشيو مع لو كونساي دو كلوب دي اس سي، وقت اللي لو ديريكتور دو سيستيم دانفورماسيون يكون عنده صلاحيه في اتخاذ القرار في الشركه. تو سويت لو كونساي دي اس سي وراجعين نتناقشوا في موضوعنا حتى للخمسه. لو كونساي دو كلوب دي اس سي. عسلامة ومرحبا بكم في نصيحة الكلوب دي سي تونس للجمعة هذه اللي باش تكون حول مدى مشروعية عضوية مسؤول أو مدير نظم المعلومات لو دي سي في مجلس الإدارة في ظل مواجهة تداعيات التطور التكنولوجي وبظهور تقنيات رقمية جديدة. سرعة التحول الرقمي اللي يعد رافعة نمو لجل الشركات، أصبح ضم مدير نظم المعلومات لهيئة صنع القرار في العمل ضرورة. تاريخيا غالبا ما تبنى مدراء نظم المعلومات دور تقني مقارنة بزملائهم في مهن أخرى موجهة أكثر نحو إدارة الأعمال، وبالتالي كان من الصعب دمج مدراء نظم المعلومات في مجلس الإدارة. حاليا شد دور مدير نظم المعلومات تطور ملحوظ في علاقته بالإدارة العامة، وأصبحنا نلاحظ وجود مدير نظم المعلومات بشكل منتظم أو عرضي في مجلس الإدارة، مع التقيد بدور محوري واستراتيجي في تحقيق الأهداف والمساهمة في التحول الرقمي وتحسين أداء العمل بالشركة بشكل عام. فما هي الفوائد اللي تعود على الشركة؟ تعد مشاركة مدير نظم المعلومات لو دي سي في مجلس الإدارة عنصر أساسي في تمكينه من فهم احتياجات العمل واستيعاب محاور استراتيجية للشركة، وبالتالي يمكن ترجمتها وبلورتها في حلول فعالة وناجعة من حيث التنظيم، الأدوات، العمليات والعلاقات مع الجهات الفاعلة. ما هي الأدوار الرئيسية لمدير نظم المعلومات؟ كودير. سابقا كان مدير نظم المعلومات الجديد لو بون دي سي يقوم بوضع الميزانية والحلول الرقمية المصاحبة وتنفيذ المشاريع مع تقديم النصيحة في مجال الإدارة العامة. حاليا لو دي سي هو عضو في مجلس الإدارة يعالج قضايا أخرى ويثير أسئلة جديدة تتعلق بمسائل استراتيجية في علاقة بالنمو والقدرة التنافسية وتحسين تجربة الحليف في استعمال الحلول الرقمية المقدمة أو l'amélioration de l'expérience client. في الختام يعد مدير نظم المعلومات أحد الركائز القوية في عملية الابتكار في الشركة، وتعد مشاركته في لجنة الإدارة أكثر من ضرورية لتطوير الشركة ونجاح تحولها الرقمي. نشكركم. الجغرافية لي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك وعلاقتهم بالتحولات الرقمية، دونك علاقتهم بالترانسفورماسيون ديجيتال. حاضرين معنا في الاستوديو مدام نسرين شحاتة اللي هي رئيسة لاسوسياسيون اجيوس، لاسوسياسيون افريكان بور لا بروموسيون دو جيوسباسيال. كذلك هي محاضرة في بوردو اي ان بي انستيتيو ناسيونال بوليتكنيك. حاضر معنا سي ماجد خلف الله، دونك عضو في كلوب دي اس سي تونيزي ومدير مركزي في السوناد، كونسيي في الانوفاسيون ولا ترانسفورماسيون ديجيتال. نحكيو على السيك سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك كما كنا نفسروا في وضيوفنا كانوا يفسروا في الجزء الاولاني. دونك يهم كل ما هو معناها ليسباس، كيفاش الاستغلال نتاعو يصير كل ما يهم ليسباس، كل ما هو ترافو والا استغلال ليسباس جيوغرافيك. دونك لاسبي فيزوال يخلينا نشوفوا بالضبط كل اللي يتشاف سور ديفيرونت كوش، معناها حتى اللي وسط الارض، سواء الاحلاقم اذا كان فما دي ترافو، اذا كان فما معناها مانتونونس. قبيليك سالتك سي ماجد إذا كان فما معناها ان ERP ولا سيستم دانفورماسيون جيوغرافيك كي سنتراليز كل المعلومات بالنسبة لكل المتداخلين. قلت لي كل متداخل عنده الاس اي جي نتاعو، السيج معناها لو سيستم دانفورماسيون نتاعو، هذا ينجم يخلي برشا مشاكل تقع مثلا ونشوفوها. مثلا وقت اللي واحد باش يجي على خاطر فما بان في حلقوم ما ينجم يلقى خيط ضوء والا خيط تيليكوم يقصوا والا هكذا دولك، دونك تصير برشا مشاكل خاطر ما فماش سنتراليزاسيون. ساسكو الريفرنسيال اللي حكيت عليه مدام نسرين بكري اللي هو لازم باش الناس من بعد تحط لي دوني نتاعها. باش نحكي لك تري رابيدمون ليستوريك دي سيغ في تونس. راهو السيستم دانفورماسيون جيوغرافيك في تونس سي با ان تروك كي دات ديير، راهو عنده توا 30 سنه. بدات في الانستيتيو دي ريجيون اريد بداو يخدموا على الحيوانات وبوسيون تاع الحيوانات تاع الصحراء. من بعد ليرسيت كي انستيتيو اللي كنت انا فيه مدير، اللي هو انستيتيو ريجيونال دي سيونس انفورماتيك تيليكومونيكاسيون، ان سونتر دو ريشيرش qui a été financé par l'USAID
اللي سكروا بن علي عام 2000 داير، اللي دخلنا سيستم دانفورماسيون جيوغرافيك للديريكسيون جينيرال تيليكوم اتسيتيرا اتسيتيرا. وبعد جات السي ان تي وقتها اللي بدات تخدم على التيلي ديتيكسيون برك، واللو تي سي قد il a tardé à devenir numérique معناها هو introduire des cycles قد juste تخدم كارتوغرافي principalement. الاشكاليه فين سكو في البيريود هذيك وقعت une tentative pour faire un projet qu'on appelait GeoNat. Le projet GeoNat وقتها تعمل c'était pour faire une base de données commune. نحكي لك عام 96 97 معناها مازلنا متاخرين رغم اللي on avait essayé de faire ça n'a pas marché. نحطوا الناس مع بعضهم sur même référentiel وكل واحد يحط الريزوم تاعو على الريفيرونسيال هذاك. مالوريزمون جيونات تعرفوا عليه زوز وزراء وقتها، كل واحد يقول نتاعي كل واحد يقول نتاعي، في الاخر ما صحش. مي سيتي دوماج باسكو nous a fait perdre 30 ans. نتفكر quand j'étais aux États-Unis عملت فورماسيون à SIG là-bas، un des formateurs قال لنا وقتها قال لنا la différence entre un pays développé et un pays sous-développé c'est l'existence d'un SIG exhaustif et à jour. قلنا له ça c'est facile à faire. قال ود وقتها ما نعرفوش، قال لنا النهار اللي تتنظم الدوله باش تولي كابابل باش تعمل هذايا سيكو الدوله تقدمت. وفيت سي اون كونسيكونس دان ايفور تاع التقدم. هنا اذا كان مادام مش موجود هذايا الناس ما تنجمش تخدم. دايور بارمي لي بلو غران بروبليم لقيناهم في السناد. في السناد قعدنا جوسكا البروجي قلت لك بدا 2006 قعدنا بريسك جوسكا 2015 ما نجمش نعملوا سيزي. on est en train de saisir mais on n'avait pas trouvé de référence. في الاخر on a contourné des méthodes اخرين باش دبرنا des images satellitaires نعملوهم سكانينغ وبعد نحطوهم باش نجم نخدموا عليهم اتسيتيرا. خاطر اولا لا كارتوغرافي n'a pas été mise à jour depuis 2008. ما كنت تبديل سي ان سي تي من الاو تي سي ولا السي ان تي حتى الستاندار عندك الدوله تخرج خرائط باش الناس تخدم على الخرائط ماش موجود. دونك مش حتى ريفيرونسيال انفورماسيون جيوغرافيك، لانفورماسيون بابي اللي انت باش تجي تحط هنا بالله بربني دار هنا ما عندكش انفورماسيون بابي باش تحط لي كارت كل قدم. باش نجي نعدي شعبه ما نلقاش حتى الديار موجودين، لي زيموبل مبنيين، تجبدوا خريطه تلقاها تيران اغريكول ما نجم نعمل حتى شيء. الاشكاليه في موجوده c'est que si on attend à ce que tout le monde se met en référentiel unique باش نخدموا c'est un grand problème. Il faut commencer. أنا je crois beaucoup التيوري نتاع سماها التيوري نتاع الوحده الفوشه اللي سماها سليم 404 سليم هاي اللي قال لك جماعه اللي كل واحد تعركوا كل واحد حابين بالاخضر الاخر بالازرق والازرق اتسيتيرا. جا واحد جاب سطل مارون جبد وبدا يدهن. Il a créé le fait accompli. Donc il faut commencer à faire ça. D'ailleurs في السناد on serait pas توا à pratiquement 35 000 km de conduite saisie sur 50 000 km de propriété de la Sonade si on avait attendu à ce qu'il y ait un référentiel. Mais ce n'est pas une bonne pratique pour un pays. C'est une bonne pratique pour la Sonade. Mais le bled, ils ont un référentiel. Et ça, c'est la responsabilité de l'État. Justement, كي نقولوا البلاد كي نقولوا الدولة شكون اللي من المفروض يقف على كونه يكون فما ان ريفيرونسيال اللي يمشي على الناس الكل اللي يستعملوه الناس الكل ويلقاو فيه لي زانفورماسيون اللي يلزم يتلقاها. كي انا باش نعمل انترفونسيون في المكان الفلاني نعرف وين الغاز متعدي، وين الضوء متعدي، وين الماء، وين لوناس، وين التليكوم، من غير ما نقعد في كل مره انا نجم نعمل عطب الغيري وكيفاش باش يتصلح وهذا الكل قداش باش يتكلف. Il faut obligatoirement un coordinateur. سامحني juste il faut obligatoirement qu'il y ait un coordinateur. À la limite qui fonctionne gratuitement, financé par l'État, et qui intervient pour coordonner, il n'intervient pas pour bloquer, مثلا ولا pour un coordinateur et هو يحضر les données de base، هو يجيو الناس les opérateurs الكل يحطوا عندهم الدوني نتاعهم، وإذا كان أنا حاجتي ce qu'on appelle un broker, un data broker. Un projet de système d'information géographique, c'est un projet de données. Un fournisseur de données en quelque sorte. Un data broker, c'est un fournisseur de données géographiques officiel de l'État. اللي هو يخرج هو يعمل ميز اجور هو يريكوبير وهو il offre cette plateforme aux autres utilisateurs pour qu'elle soit utilisée. الوقت الحاضر a priori c'est le CNT qui devrait faire.
CNT اللي هو le Centre Centre national national de CNCT ولا اسمه Centre national de cartographie et de télédétection كان اسمه CNT رسم الخرائط والاستشعار عن بعد. واستشعار عن بعد اللي théoriquement bon هو تابع الميليتير mais bon dans les autres pays en général كيما l'USGS في امريكا كيما نتاع فرنسا نتاع l'IGN في فرنسا تلقى الميليتير داخل فيهم mais ce sont des structures civiles principalement وفينانسي par l'État معناها مش تبيع لي انا باش انا ناخذ اكسي ما كانش نخدم روحي ماشي شنو نعمل. المركز هذايا هو عنده المعلومه وماهوش يبارتاجي فيها والا هو بيدو ما عندوش؟ قاعدين يعملوا في الكوليكت هو البروجي معناتها التايمينغ نتاعو 2019 2024 معناتها هما يفيز 2024 باش يخرجوا ريفيرونسيال ودونك خرجوا دي زابيل دوف يخدموا مع البريفي معناتها مع بيرو ديتود مع دي اكسبير معناتها جيومتري اكسبير باش ينجموا يعملوا الكوليكت على التيران خاطر مش ساهل باش تعمل انت تيريتوار ناسيونال معناتها دي دوني جيوغرافيك على تيريتوار كامل يلزمك برشا معناتها كوليكت دو تيران دونك قاعدين يخدموا فيها الخدمه مي سا برون بوكو دو طون. باهي باش نواصلوا دونك بعد شويه بعد الفاصل مازلنا نحكيو في موضوعنا لو سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك باش ناخذ زياد وجنيد في المداخلات نتاعهم في موضوعنا. ذكركم كذلك اللي باش نحكيو في فيل ستوري بعد الاخبار على شنو تنجم تكلف الغلطه في مثل الميادين هذيا. باش نحكيو على ان كا براتيك في بلاد الغال بي الغال اللي غلطه كلفت برشا حاجات في الريفيرونس فيما يخص الاتحاد الاوروبي. هذا كل في دي جي لاب من توا حتى تمشي للخمسه مواصلين معاكم نحكيو على نظم المعلومات الجغرافيه سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك. Vous avez besoin d'une copie de vos données récupérables à tout moment et sauvegardées en Tunisie? NextStep vous propose sa solution cloud Next Backup, une solution sécurisée et personnalisable de sauvegarde de vos données et systèmes. Next Backup de NextStep est basé sur les dernières technologies du cloud computing, garantissant ainsi la sécurité et disponibilité de vos données à tout moment. NextStep, more than a cloud provider. Quelle que soit la taille de votre entreprise et le secteur de votre activité, avec Dell Technologies, vous bénéficiez de technologies reconnues, de conseils et d'accompagnement individuel pour assurer votre digitalisation. Grâce au portefeuille Dell Technologies et les PC Dell dotés de processeurs Intel, vous pouvez vous concentrer sur ce qui compte le plus pour vous, votre business. Dell Technologies et Intel, votre accompagnateur de transformation digitale. هذه ديجي لاب مع وليد برحومة على إكسبريس FM. مواصلين معكم حتى للخمسة في دي جي لاب نحكيو على نظم المعلومات الجغرافية سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك. ناخو معايا دونك جنيد يعقوبي وزياد باشا رايكم في الموضوع قبل ما نرجعوا نزيدوا نتناقشوا في دور لي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك في لا ترانسفورماسيون ديجيتال. جنيد نبدا بيك. اوكي هو موضوع الحق مهم ياسر وحسب ما حكينا ديجا انه تونس معناها لازمنا نعملوا اكثر ايفور في الدومين هذا كيما البوان اللي حكينا هذا اللي اهم بوان انه لازم يكون عندنا ريفيرونسيال من بعد لي سيرفيس اللي نجموا نزيدوهم فوق هاك الريفيرونسيال هذاك ينجم يسهلوا حياه برشا شركات تابعه الدوله ولا مش تابعه الدوله ينجموا يسهلوا حتى حياه المواطن العادي كيما عملت ليكزامبل من الاول قلت راهو نجموا نعرفوا الديار بالادريسه من بعد راهو فما برشا حاجات اخرين نجموا نزيد معناها فوق الريفيرونسيال هذاك نجموا نزيدوهم للمواطن العادي ما نعرفش تنجم تكون حتى من بعد نجم يعرف روحه قداش اذا كان في بلاصه يبني في بلاصه بعيده ان هي اقرب قداش تكلف له باش يدخل معناها مش قداش تكلف له مي بلوتو اسكو باش يكون ساهل باش يدخل الضوء للبلاصه نتاعو ولا الماء تنجم تكون لانفورماسيون قداش تكلف له زاد قداش تنجم تكلف له بالضبط تنجم تعمل كالكولاتور فينالمون انا اون فوا عندنا ريفيرونسيال وعندنا وحتى شركات بريفي ممكن تنجم تلقى دي زوبورتونيتي باش تمونيتيزي معناها تزيد تحط لي دوني نتاعها وتبيعهم كسيرفيس معناها لشركات اخرين ولا المواطنين اخرين ولا المواطنين معناها هذا كل حابس على خاطر ما عندناش الكوش ريفيرونسيال. تو حكينا شويه اوف لاين اوف لاين فوالا اوف ذا ريكورد فوالا حكينا شويه اوف ذا ريكورد قلنا اسكو جوجل مابس ينجم يعوض الواحد بعد قالت لي مدام راهو ما نجموش نعملوا على جوجل مابس انه باش يعوض سو ريفيرونسيال على خاطر سي سون دي دوني ساتيليت اللي هما معناها ما كانت تحب تفسر لنا اكثر علاش خاطر فما عباد يقول لك لا هاو فما ريفيرونسيال تاع سوا
انا قلت اسامي نتاع دي فورنيسور دو سيرفيس نتاع من بعد فما معناها شريك فما معناها لي دوني هذوكم موجودين. اي خاطر ان فيت الريفيرونسيال هو يتعمل باغ بيي وديجا معناتها غير نبداو بالسيستيم دو بروجيكسيون ناسيونال يبدا هو سبيسيفيك مش كيما ان سيستيم دو بروجيكسيون مونديال كيما ان سيستيم دو بروجيكسيون ناسيونال يبدا معناتها سونسي اتر بلو بريسي اكسيتيرا. معناتها فما حاجات كي دوف اتر بلو بريسيز من السيستيم دو بروجيكسيون للريزوليسيون نتاع لي زيماج المستعمله للكوليكت على التيران اللي هذا الكل مش معناتها جوجل ماس ما نجموش نعملوا عليه. بالنسبه جوست سيستيم دو بروجيكسيون فريمون يا ان غران بروبليم في تونس خاطر عندنا سكون ابل الناس يعملوا جغرافيا يعرفوها لومبير نور تونيزي لومبير سود تونيزي اللي عملته فرنسا من عام 2010 والتو نستعملوا فيه واللي هو غلط واللي هو بور ترانسفورمي. كيفاش عملته فرنسا ما فهمتش؟ عملته فرنسا وقت كانت محتلتنا مش 2010 سامحني 1910 1910 لا جوست 100 سنه مش حاجه كبيره مش حاجه كبيره قرن. باش تفسرنا اكثر اللومبير شنو نقصد باللومبير انا البيريمتر ديتاي سي تري تكنيك لا خاطر هي الارض سي اون سفير كومون ترانسفورمي السفير هذيك اون ان بلان ما فماش اون ميثود اونيك فما بليزيور ميثود فما ميثود نعملوا كون فوق الارض وبعد نحلوا الكون هذاك فما ميثود نحطوا بلان اي اون بروجيت في البلان طونجونس دو فاسون سي ان بروبليم تري تكنيك سو كي بارمي لي بروبليم موجودين في تونس توا سي كو مثلا لو تي سي لوفيس دو توبوغرافي دو كارتوغرافي عمل سيستيم دو بروجيكسيون نتاعو سماه ان تي تي اللي هو ملكه الخاص ولا با بوبليي. لو فيت دو با بوبليي n'a pas publié les fonctions de transformation mais système de projection Lambert مثلا السيستم بروجيكسيون نتاعو جعلوا انك تشري ان سيستم دانفورماسيون جيوغرافيك ما تنجمش تركب ما تلقاهش في الريفرنسيال حاضر خاطر في الريفرنسيال با كو الريفرنسيال دوني يا لو ريفرنسيال فونكسيون دو بروجيكسيون دونك معناها نجي عندي دوني قدم اون لامبير نور تونيزي باغ اكزومبل نحب نردهم سيفون لو نورم ان تي تي خاطر لو تي سي لي بوان جيوديزيك لي بوان لي فيزيكمون بس تبدا تعدي في التروتوار تلقى طرف حديد هكا في وسط البيطون ومكتوب عليها نومرو هذاك سي ان بوان كي تري كونو جيوغرافيكمون نعرف كوردوني نتاعو مليمتر بري داكور لي بوان هذوك معمولين بروجيكسيون كوردوني بروجيكسيون ان تي تي معناها في الاخر حتى دو بوان دو فيو بروجيكسيون في الريفرنسيال ما حناش اونيفي في تونس وكل واحد عامل نتاعي ما نعطيش الاخرين افكتيمون يولي لي دوني باش نوليو نستعملوهم يعمل مشاكل على خاطر كي تعمل بروجيكسيون ما تركبش ما يركبوش ولا ما يبداوش ركالي ما بين بعض وهذه مشكله في الكادر ليجيسلاتيف راهو خاطر هو تو فما ديكري خرج يقول لك لي برودوي ليفري معناتها كو تو سكي كارتوغرافيك في تونس لازم سويفون الان تي تي سوف كو كان لي بارامتر نتاع الان تي تي انت ما تعطيهمش وما تخرجهمش كيفاش باش تصير ليفريزون بالان تي تي حاجه اوبن كي فوالا ماهيش مادام قبل ما نعطي الكلمه لزياد مادام حكيت على لو كادر جوريديك هل انه اليوم ما نعرفش في تونس يظهر لي فما قلنا قبيليك اللي هو ديوان رسم الخرائط ولا استشعار عن بعد هو اللي عنده الصلاحيه في الاكتيفيتي هذه في العالم فما خواص اللي تستثمر في المعلومات هذه هما اللي يعطيوا المعلومه في كل ما يتعلق بالجغرافيا في كل ما يتعلق بالاسباس. نورمالمون الريفيرونسيال سيفيل يعملوا معناتها سي ليتاتيك يعملوا مي البريفي ينجم يعطي دي كوش ميتي بلوتو سيتادير معناتها مش باش يعطيك الريفيرونسيال دو باز خاطر قلنا الريفيرونسيال دو باز كيما حكينا بكري معناتها سي ليتا كي سو شارج دو ميتر ان بلاس لو ريفيرونسيال في بلاد ومن بعديك لي كوش ميتي مثلا نجم يجي ان بريفي يقول انا باش نخدم اون باز دو دوني دو نافيغاسيون مثلا يحب الكياسات ياخذ ليسونس دو سيركولاسيون لي ليميت دو فيتيس شو اللي عنده اون باز دو دوني نافيغابل فما دي بريفي وفي تونس كي اون انفستي دون سو تيب دو باز دو دوني والقانون يسمح بهذا في تونس القانون يسمح به القانون يسمح به عندنا ديجا دي زونتربريز دوبوي لونتون معناها des entreprises qui éditent des données géographiques à la demande وعندهم حتى طيارات pour pouvoir faire de la photogrammétrie ومن بعد يعملوا سيزي باش يوليو سيستم دانفورماسيون جيوغرافيك بقى يعملهم بارابور كال ريفيرونسيال ما عندوش الحق مثلا يعمل كارت ديتا ماجور مثلا هاي لي كورب دو نيفو الواحد ممنوع هذيك سبيسيفيك للدوله اما باش تعمل حاجه سبيسيفيك اعطيني الديار شوف لي لي زيموبل اللي اعلى من كذا اتسيتيرا فما دي بريفي اللي يعملوهم الوقت الحاضر في تونس. نسمع زياد وباش نواصلوا في موضوعنا لو سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك لي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك السيغ وعلاقتهم بلا ترانسفورماسيون ديجيتال. زياد Oh, peut-être une petite intervention pour vulgariser d'une manière plus généraliste les NES et les SMOFIN.
Je ne retrouve pas le technique. Donc, les SIG sont très importants, c'est vrai, vu les cas d'utilisation, les huma يهموا الناس الكل. Donc, à part la cartographie ou كيفاش نعديو الحلاقم ou les réseaux de télécommunications, les utilisations de SIG sont diversifiées. L'urbanisation, وقت اللي يحضروا les plans plan d'aménagement d'une ville. Il est très important en considération les reliefs, les plans. Il est très important de prendre en considération le blaise, les inondables par exemple, ou les firmes des risques. إذا كان فما بلايص هابطين par rapport à البلايص أخرين, on évite باش نعطيو العباد باش يعملوا فيهم des autorisations de bâtir. Donc c'est important pour les municipalités, pour les communautés, pour la sécurité également, l'accès للبلايص هذوما. Donc ومنها نوصلوا زاد لحكاية الترانسبور, منين يعديو الثنايا, منين سي فاسيل, منين سي ديفيسيل. يصلح زاد لي زونتربريز دو ترانسبور باش يعملوا لا بلانيفيكاسيون نتاع دونك البلانيفيكاسيون دونك استغلال نتاع الطرقات ولا نتاع الطرقات ولا فهم منين يعديو سواء الطرقات ولا على من البحر ولا من الشبكات السكه الحديديه. En effet, c'est très important aussi pour analyser tout ce qui est impact environnemental على certaines régions. Par exemple, كان نستعملوا بلاصه باش يلوثوا فيها ولا باش يحطوا فيها دي ديشي تعمل امباكت على المحيط البحري ولا البري ولا في الاغريكولتور. في لي زابليكاسيون تاع الاغريكولتور وين نجموا نلقاو الماء وين نجموا نحفروا الابار. في النافيغاسيون دونك بور سو بريفنير من لي ديزاستر ناتوريل في او كاو فما زلزال ولا فما انونداسيون كيما نكونوا نقولوا, ويمشيو دي كا دوتيليزاسيون متعدين كيما حتى نوصلوا للتاكساسيون باش يعرفوا باغ اكزومبل دون اون كوميونيتي ولا اللي يعملوا لي تاكس على الهابيتاسيون الزبله والخروبه باغ اكزومبل, كل واحد وين يسكن وشنو هي البلاصه هذيك وشنو هي المعلومات اللي عليها وكيفاش يلموا لي تاكس هذوما. وفي بلدان متقدمه اخرى بون حبيت زاد نحكي على نوتر سوجي سي كوبلي افيك دوتر تكنولوجي اللي هما في الدومين دو لا ديجيتاليزاسيون كيما كنت نحكي مع مدام شحاته قبيله. Par exemple, les compagnies pétrolières, Lyon, ils couplent ça, tout ce qui est SIG avec tout ce qui est IoT, Internet of Things. Pour détecter par exemple إذا كان فما une fuite ولا فما une panne باش يعرفوا وين يلقاوها. Bon, les pipelines ils sont étendus على des kilomètres. وقت اللي تلقى عنده une fuite ما يعرفش عليها وين, kilomètre 1 ولا kilomètre 100. Donc les fuites de pression وكل يعرفوهم وقت اللي il couple ça avec de l'IoT يعرف exactement وين يلزم يمشي يصلح d'une manière beaucoup plus rapide. Donc يطيحوا في les fuites, ينقصوا في les déchets. Ils peuvent coupler ça avec de la réalité virtuelle. اليوم حتى technicien ماهوش expérimenté avec un casque en réalité virtuelle. Voilà. بالمرايات سي 3D هذيك. Voilà 3D. داير بتحكي لنا عليها من بعد. Donc ينجموا يعاونوا بعضهم باش يصلحوا une panne même si on n'est pas expert. Donc la technologie اليوم quand elle est couplée avec d'autres technologies تسهل العيشه, تربح الفلوس, تحمي الناس, تربح الوقت. Et je suis sûr que peut-être si كنا قبيله نحكيو على لي فويت كيفاش on peut les optimiser des technologies كي من هذوما. avec un système SIG بركه نعرفوا المشكله فين ونمشيو لها بلو رابيدمون. ايماجيني كان نعرفوها كوبلي افيك دو لايوتي. احنا في تونس يا تقريبا 2 ولا 3 ans عطاو 30 licences pour des opérateurs d'IoT. Mais bon, اليوم وينو l'IoT مازلنا ما عملناش. سي معناها اليوز كيز يكون معناها ينفع. سي سور كو معناها دي دومان نجم البريفي يبو انفستير وينجم سي با ان سونتر دو كو معناها يولي يربح الفلوس معناها وقت اللي كون سي كوبلي افيك دي سيستيم دانفورماسيون كيما هذوما. اي فوالا جست باش نربط مع اللي كنت تقول فيه مع التجربه نتاع السوناد بما انه السي ماجد خلف الله حاضر معنا والمرايات هذه اللي في يدك اللي هي اون 3 دي تخليك تشوف اون 3 دي في الستيج نتاعنا اللي عندنا. اي او فيت جوست نرجع بعد شويه لاي تي خاطر سي ان بروبليم. ستيج سوناد اكتويلمون قاعدين نخدموا عليه. ستيج ايزون كوبلي لور كل واحده وحدها ولا مع بعضكم؟ on est en concertation. disons. Puisque le président du club DSI est le DSI de la STEG. Donc, ديما نخدم بعضنا. نشوف هذه c'est une lunette. معناها في السيج نتاعنا عندنا ce qu'on appelle le modèle numérique de terrain de toute la Tunisie. شو modèle numérique de terrain? C'est une information virtuelle qui est à hauteur du terrain par rapport au niveau تاع البحر. ناخذ التيران هذاك برشا ناس اللي خادمين بلندر
وخادمين لي جو اتسيتيرا يعرفوها دي ديفلوبور دو جو. ناخذ التيران هذاك موديل نيميرو تيران جابليك عليه لا كارت نتاع الريزو نتاعي والليماج ساتيليتير باغ اكزومبل. تولي نشوف en 3D sur l'écran mais en 3D presque une projection 2D نتاع 3D كيما كانك تتفرج على التلفزه كاميرا تولي في الجبل من البعيد. لكن pour que ça soit beaucoup plus efficace باش نجم ندور كايني في وسط التيران ريالمون. Je vois le terrain en relief. Il y a beaucoup de SIG كيما السيج اللي عندنا في السونيد qui vous génère deux images كانهم مصورين من deux caméras différentes. واحدة زرقاء واحدة حمراء. De telle façon quand on met cette lunette هذه راهي تاع السونيد. Elle va être distribuée جماعة l'étude الكل نتاع السونيد. Quand tu vas étudier un nouveau réseau يشوفوا comme si il était في الوسط من غير ما يمشي تيران يشوف ديريكتومون يمشي في وسطه. دونك الناس كان تشوف جماعه السونيد لابسين مرايات حمراء وزرقاء راهو مش موضه جديده. انا هذاك راهو نشوفهم 3D يلبسها قدام الاكران راهو مش في التيران في البيرو هذا لا ما حتى كان يمشي البيرو لازم يمشي البيرو يلقاه لابس مرايات هكا يقول لك لا موضه جديده. لي زيماج الزرقاء تمشي العين والحمراء تمشي العين دو تيل فاسون سي ريكونستيتوي بار لو سيرفو pour donner l'impression de la réalité virtuelle. Donc c'est la réalité virtuelle. Donc في تونس توا nous avons un SIG en réalité virtuelle. بالنسبة للIoT في السنة on a fait un test de l'IoT on avait commencé. Le premier problème علاش 30 licences اللي جاو c'est un autre problème برشا ما مشاوش ترو خاطر 5G فيها l'IoT par défaut باش لي زوبيراتور يجيبوا 5G دونك زايد علاش يوخروا كلهم. Deuxièmement عملنا تيست on a équipé un certain nombre de compteurs de la SONED par l'IoT. C'est extraordinaire ce que pourra apporter. باش نعملوا البروجي نتاعنا في الاكستنسيون دو سيغ c'est de mettre au niveau de chaque compteur des abonnés zone de zone de l'IoT. La majorité des compteurs نتاعنا فيهم sonde. D'ailleurs c'est du classique معناها. C'est les compteurs الكل فيهم بقعة sonde تحطها باش pour capturer les impulsions électriques qui vont devenir un débit. من بعد إذا كان نحو حوما عندي الجبل يدخلوا الماء نقيس قداش الماء دخل قداش خرج ونشوف الديار قداش زون كونسومي دو لو. سي يا ديفيرونس نجم نعرفها في موجوده. نجم نعرف الفويت وين الفويت اللي ما تشافوش فين نيفو بالضبط. الفويت اللي تشافوا مش مشكل. المشكله في الفويت اللي ما تشافوش اللي التكسير اللوطه وماشي في الجعبه نتاع الناس واضح. واحنا ما نشوفوش. نواصلوا في نفس الموضوع نحكيو على نظم المعلومات الجغرافيه ودورها في التحول الرقمي. مواصلين معكم بعد الموجز نتاع 4:30 مع فدوى التركي. كلمه حلوه مع طاهر الفازة. DigiLab, votre laboratoire de transformation digitale. ومواصلين معكم في ديجي لاب حتى للخمسة في الجزء الأخير باش نواصلوا نحكيو على نظم المعلومات الجغرافية لي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك السيج في الابريفياسيون نتاعها. دونك حاضرين معنا في الاستوديو مدام نسرين شحاتة اللي هي ميتر دو كونفيرونس في بوردو INP انستيتيو ناسيونال بوليتكنيك. حاضر معنا كذلك سي ماجد خلف الله ممبر دو كلوب دي سي تونيزي وهو كذلك مدير مركزي في السونيد مستشار في التحول الرقمي والتجديد لا ترانسفورماسيون ديجيتال اي لينوفاسيون. مواصلين معكم زاده بالطبيعه معنا زياد باشا سيو كليفوري وجنيد يعقوبي اكسبير اون ترانسفورماسيون ديجيتال. بعد شويه باش نرجع لك مدام شحاته في استعمالات نتاع نظم المعلومات الجغرافيه على خاطر مثلا في البلديات في التقسيم الترابي الجديد اللي من المفروض يكون صار والا باش يحدد بوتيتر الوجه نتاع البلديات في قادم السنوات. نجموا نحكيو في الموضوع هذا في نظم المعلومات الجغرافيه كذلك حتى في الكوفيد وفي علاقه بالمنظومه الصحيه والمستشفيات. نجموا نحكيو زاده على دور لي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك. قبل هذايا فايل ستوري نور شتارة اليوم باش يحكي لنا على غلطه بيروقراطيه في بلاد الغال خلاتها تكون غايبه في اهم لي ليست نتاع لونيون اوروبيان. نسمعوا فايل ستوري تو سويت. فايل ستوري. اليوم في فايل ستوري وفي إطار حديثنا على نظم المعلومات الجغرافية اخترنا لكم أكثر قصة فشل رمزية في هذا المجال. قصة تهزنا البلاد الغال سنة 2004 وين عرفت البلاد أزمة سياسية مع الاتحاد الأوروبي في قضية هزت الرأي العام. خطأ بيروقراطي في التنفيذ يتم من خلاله محو لبلاد الغال من غلاف كتاب مرجعي مرموق يدخل في مشاريع الاتحاد الأوروبي. أوروستات
هو عبارة على مجموعة من الخرائط والإحصائيات كانت تصدر في كتاب وأقراص مضغوطة يتم بيعها وتوزيعها على عديد الإدارات الاستراتيجية في أوروبا والعالم، حيث تقوم بجمع وتحليل جميع أنواع البيانات في كامل أوروبا، واللي تمثل أساس في إعداد قوانين وميزانيات الاتحاد الأوروبي واتخاذ القرارات الحاسمة في شأن تطوير برامج التمويل. وفي حادثة نادرة من نوعها تظهر الخريطة جميع الدول الأعضاء في الاتحاد الأوروبي وبقية بريطانيا على الغلاف، لكن تم حذف بلاد الغال وحل مكانها البحر الإيرلندي، خطأ خلف أزمة سياسية كبيرة وردود أفعال قوية من خلال تصريحات الوزير الأول الويلز رودي مورغان، اللي يعتبر الخطأ إهانة من الاتحاد الأوروبي لبلاد الغال. من جهة أخرى وضحت أوروستات أن أسباب الحادث ترجع إلى خطأ أو سهو من العاملين على المشروع، كما صرحت المتحدثة باسم الشركة بأنه سيتم إصلاح الخطأ ومعاقبة المسؤولين. في النهاية تعتبر نظم المعلومات الجغرافية في مستوى عالي من النجاعة من الناحية التقنية، لكن يبقى الخطأ الإنساني وارد واللي يمكن يولد مشاكل سياسية اقتصادية للأطراف اللي لا تحسن استعماله. كانت هذه فيل ستوري. في الخريطه هذه بون هنا ليشيل دو غرافيتي يمكن نجموا نمشيو الاكثر من هكايا اذا كانت تصير اخطاء. ديما نحكيو في علاقه بال اس اي جي سي سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك. شنو تنجم توصل الاخطاء سي ماجد؟ شنو هما لي ريبركسيون؟ احنا il faut dire que juste فما une marque de SIG اللي عندها 80% من المارشي في العالم. هذه وقتها دون تفكر في ليزاني 90 لو بي دي جي نتاعها جاب طياره خاصه نتاعو هنا لتونس، هز ليكيب كامله اللي كانت عندي في اليرسيت لامريكا. اليرسيت سيتادير اليرسيت لانستيتيو جورنال دي سيونس انفورماتيك تيليكومونيكاسيون اللي دخلت سيج لتونس دون لو طون في عام 90. ايوه هزهم لامريكا. هما الوقت الحاضر سي لي تينور دو ازري، معناها الكبارات نتاع التكنيسيان نتاع السيج في العالم توا برشا توانسه، مراد العريف، سليم ديسم، عماد عيدودي، صفيج هذا جاي هزهم في الاطار بالضبط. صفقه ولا صفقه عطاهم كونتراتويت فاسون انورمال. الناس هذوما جو سي اونكور ان كونتاكت معاهم يحكيوا لي على دي مليون دو دولار دفعتهم البلديه. وقعد عركه بين الشركه هذه ازري والبلديه نتاع اون فيل امريكان بارابور الاكسيدون، كلكان داكسيدونتي اللي مات على خاطر فما غلطه في الدريس. شكون مسؤول؟ البلديه تقول انا حطيت لانفورماسيون صحيحه مي سي ان بوغ في السيستم دانفورماسيون جيوغرافيك، والليديتور قال لك انا اموري منظمه سي ان سيستم مونديال، البلديه غلطه. والعائله نتاع السيد اللي مات اللي ما جاتوش لامبولانس في الوقت شاكين في الاخر ضربوا بون البلديه خسرت الوحده خاطر غلطه كيما هكا دو دوني دي مليون دو دولار، معناها مليارات. اي سورتو حياه بشريه، حياه بشريه، دونك مليارات. جو ne parle pas d'autre chose، جو ne parle pas de كسر كوندويت نتاع اللي فيها 10 بار مثلا على خاطر لانفورماسيون غلطه، في بالنا كوندويت تعدى غادي وتحطت تعدى غادي 2019 هذيك. لا هذيك سوتر شوز، هذيك قدامه الكوندويت واتك عليه باش يدور الكاميونه. هذيك سوتر شوز، هذيك سي في نتذكر هذيك اللي تقص الماء يضر 3 ايام على ايماجين. تو هذيك نعرف هذيك خاطر الكوندويت عريانه ديجا و سي با ان اكسيدون، سي بريسك اهمال معناها. اما ايماجيني ان بو اللي نجيب الستيك مثلا باش تحفرش تعدي، ولا لوناس باش تعدي جعب نتاعها، قلنا عندكم جعب ماء هنا، قال لا جعب نتاعنا في التروتوار الاخر احنا فيهم. تجي تحفر تلقى في الريش متهنيه تعمل هكا تكسر، يتسيب الماء وتكسر الديار اتسيتيرا. شكون مسؤول؟ اسكو سونيد، اسكو لوناس اتسيتيرا. تو الوقت الحاضر ردوا بالنا، قول له خويا مازلنا ما نعرفوش بالضبط معلومه قداش صحيحه قداش مش صحيحه. الناس الكل تعمل دي سونداج وردوا بالنا بالكدا. لكن دون دوتر بيي كل واحد يتحمل مسؤوليته في المعلومه اللي شاطها. داكور. اي دونك الامور تنجم تكلف، الغلطه تنجم تكلف مليار دولار. لو ريفيرونسيال كومان تاع تو لي اوبيراتور اي بلوس كو نيسيسير باش انا ما نتعداش على حق لوبيراتور الاخر. باهي عملت لي ترانزيسيون باهيه خاطر باش نسال على البلديات والتقسيم الترابي. اليوم وقت اللي يبدا عندنا نظم معلومات جغرافيه فيابل
فيها المعلومات كما يلزم. هذا شنو ينجم يزيد للبلديات مدام شحاته؟ دونك احنا في الاجيوس قاعدين تو نخدموا برشا مع البلديات، فما اكسبيريونس بها برشا صارت في سوسه، في بلديه سوسه اللي معناتها ديما نرجع معناتها نحكي عليها. دونك سوسه حطوا سيستم دانفورماسيون جيوغرافيك على بليزيور تيم، معناها خذاو l'urbanisme, les plans d'aménagement urbain, خذاو الفواري، لي رو، لي تا شوسي، لي ريفيتمون، تيب دو ريفيتمون، حتى في الكياسات تمشيو حتى يشوفوا الكياسات باش عملوهم وشكون خدمهم وكل، باش بور غاردي اون تراسابيليتي، باش هو نهار تولي عنده حفره في الكياس يعرف اسكو الريفيتمون هذاك خير من هذاك، يعرف اسكو الفورنيسور هذاك المشكله منه هو الا لا. عملوا تو سكي كوليكت دو ديشي، معناتها خذاو مثلا بلايص اللي بين، عملوا جيولوكاليزاسيون تاع لي كاميون، ايزون اوبتيميزي لي سيركوي دو كوليكت دو ديشي، معناها ولاو هما اون طون ريال يشوف الكمين نتاعو كيفاش قاعده تدور معناتها في الكومون. الى اميليوري سا كاليتي دو سيرفيس، طيح في الفاتوره نتاع الكاربورون، معناها قال او بو دا موا اون اوبتيميزي لي سيركوي، طيحنا 20% في الفاكتور دو كاربورون، معناتها روتومبي ديريكت في الانفستيسمون. يخدموا على ليكليراج بوبليك، كما تعرفوا ليكليراج بوبليك فما برشا معناتها مصروف كبير تحطوا البلديه في اللامبوبات وفي السويفي نتاع ليكليراج بوبليك. دونك عملوا كيف ايزون جيولوكاليزي 25000 بوان ديكليراج بوبليك معناتها سور تيران، ويتبعوا فيهم يعرفوا شنو تيب دامبول، يجير لو ستوك معناتها بيهم. ولاو في البارتي اوربانيسم يحبوا توا ماشيين شنو الاتي جي ماشيين فيه، يفل انتيغري الاي سي جي افيك لي ابليكاسيون اكزيستونت في البلديه. عندهم اون ابليكاسيون كي جير لي بيرمي دو باتير، يقول لك انا تو نحب اون فيزواليزاسيون، نحب كارت توريني بالادريسه شنو هما لي بيرمي دو باتير وين وصلوا بارابور للبي اي. يتبع لي تاكس مونيسيبال كيف عنده معناتها لي زادريس اكزاكت، il peut recalculer la taxe municipale, optimiser مثلا محل كوميرسيال، ايموبل، دار، السيرفاس، الى toutes les informations معناتها اكزاكت، باش هو يعاود يحسب لي تاكس نتاعو ويولي يدخل اكثر معناتها فلوس وتولي ميزانيته تطلع اكسترا. دونك البلديات فريمون معناتها خدمه كبيره، وهما راهم بداو سنسيبيليزي البلديات الكل ماشيين فيه الاتي جي هذايا، ومعناتها سنسيبيليزي بالكل. تسمح une question. اي سي ماجد تفضل. بون في سوسه سا ايتي ان بايور دو فون اللي حط 7 مليار معناتها 7 مليار دو. احنا في السنيد سيدي لاجونس فرونسيز دو ديفلوبمون فينانسي، فوالا سون سا اون نوري با بو لو فير. فوالا سي سا. خاطرنا 10 مليارات. مي فوالا مي ماتيريال ولوجيسيال و سيزي دو دوني سو تريتونس اون بارتي سيزي دو دوني. فوالا الاخرى كل خدمه ولات السنيد. اما بون مش مخاوفوش، اي سا كوت شير مي مش مخاوفوش. مي لو طون بين تاعها كما قالت لك معناها بساعات في شهرين 3 شهور تخلصهم. دونك استثمار، ولا استثمار. وبالنسبه للبلديات الصغار احنا ديما معناتها فما دي بريوريتي، معناتها كل بلديه تنجم مثلا تمشي في الكوليك دو ديشي مثلا تنجم اسهل خاطر لي بين نومبر دو بوان اقل، تنجم في ساعه لوبتيميز كاربورون. قصت عليك زاد توا نحكيو على النيفو بلديات، علاش ما نعملوش حاجه سنتراليزي للبلديات الكل انهم يشريوا سيرفيس سنتراليزي، انه يكون سيل كبير داير نكونسوليديو لي دوني الكل من بعد على الدوله كامله. الدوله تاتيك يكون احنا تو ماشيين هو تاع البلديات سيستيم سي لا بلوتو ديسنتراليزاسيون، معناتها كل بلديه لازم تعرف التيريتوار نتاعها، عندها البيجي نتاعها اوتونوم. يكون او موان تشري سيرفيس، هي هذا السيرفيس نتاع سيك واحد mutualiser بين اللي تلقى فيه كل شيء. هو قالها بلا سيماج قال دونك يفو افوار لا كارتوغرافي لو ريفيرونسيال كومان نفس اون باز كي فورني بار ليتا، وبعد كل بلديه تتلهي بالميزاجور دو سون تيريتوار، هكاك هي معناتها وكل اوبيراتور بلديه كل واحد يتلهى بخدمته، لكن نفس القاعده. يجيش تسكن في دار الكوجينه بالنسبه ليك هذيك والاخر كوجينه بالنسبه لي الاخرى، ما تجيش لازم تفهموا هذه كوجينه هذه صالون هذه بتنون نفس الشيء. وباش نختموا قبيليك في البدايه زياده حكايه على كي يبدا واحد مثلا باش يمشي وقت اللي نحكيو على ابل، وقت اللي باش يمشي لبلاصه يعلموا قداش فما من كا كوفيد، قداش وين تمشي وين ما تمشيش. بالنسبه للكوفيد كذلك السيك سيستيم دانفورماسيون جيوغرافيك عنده زاد اون يوتيليتي في مثلا امور منظومه صحيه ومستشفيات وحكايه طاقه استيعاب. اي بالطبيعه. دونك احنا كيف في لاجيوس خدمنا بروجي كبير في الكوفيد 19 في الفاغ الاولى في مارس مع وزاره الصحه. شنو عملنا لهم؟ حطينا لهم معناتها اون جيولوكاليزي تو لي زوبيتو توت لي كلينيك بريفي في التيريتوار ناسيونال. هي المعلومه هذه ما كانتش عندهم ديجا، ما يعرفش لي كلينيك وين موجودين. ومن بعديك عملنا ان سيستيم دو كوليكت اون طون ريال، معناها كل طبيب معناتها بوان فوكال في السبيطار كوتيديانمون يدخل كاباسيتي اون لي اللي عنده معناتها عنده فروشه معناتها فيرغين غيا والا او 2 اون طون ريال، معلومه تخرج للباز دو دوني. دونك انا معناتها تولي في الشكرو معناتها اللي هي سال دي
l'administration في الوزاره عنده une vision générale عنده صاير في التيريتوار ناسيونال فوالا اي جيوغرافيك شنو صاير ودونك من بعد كيفاش استعملها السامي البلاتفورم هذه السامي استعملها كيف يكلموا معناتها تجي امبولانس تقول له عندي ان باسيون وين نبعثه هذه ديما معناتها مشكله السامي وين نبعث الباسيون هو غابيدمون يشوف اسكو السبيطار معناتها انه اقرب سبيطار للوكاليزاسيون تاع الباسيون اسكو عنده كاباسيتي والا لا وغابيدمون يبخل لا ديسيزيون مش عارف ان السبيطار يكلمه ما يقعدش يكلم في الشيف دو سيرفيس اكسترا اكسترا دونك سا سوف دي في فريمون معناتها هذه خدمنا عليها برشا وعاونتهم على الاخر معناتها في معناتها اون دي زابليكاسيون تاع السيغ في السونتي. شكرا لكم مدام نسرين شحاتة رئيسة جمعية أجيوس اللي هي الجمعية الأفريقية Association africaine pour la promotion du géospatial كذلك محاضرة في بوردو INP Institut National Polytechnique سي ماجد خلف الله يعطيك الصحة وشكرا على حضورك ديريكتور سنترال مدير مركزي تفضل تفضل. Une phrase. Appel à l'État tunisien quel que soit celui qui gouverne. بالله حطوا لنا سياسة واضحة transparente ou gratuite pour les opérateurs de façon mutualisée pour avoir un référentiel national géographique. يظهر لي هذه هي اللي خرجنا به من الحلقه اليوم اللي مش معقول كل متدخل في الاسباس بوبليك معناه يمشي يعمل بالاشغال وحده وعنده ريفيرونسيال وحده وفي الاخر يصير كما كنا نحكي ويصيروا المشاكل. Les compétences pour mettre ça existent. تشوف قدامك مدام نسرين مثلا les compétences معبيين في البلاد. Il s'agit d'une volonté politique, c'est pas une question technique. واضح جزيل الشكر لك سي ماجد خلف الله ممبر اديرون في كلوب دي اس سي تونيزي ومدير مركزي في السوناد conseiller auprès du PDG pour la transformation digitale et l'innovation. زياد باشا سيو كليفوري شكرا لك. جنيد يعقوبي اكسبير اون ترانسفورماسيون ديجيتال كذلك يعطيك الصحه على حضورك معنا. نتقابلوا ان شاء الله الجمعه الجايه في نفس التوقيت. وليد برحومه قدام الميكرو في الاخراج رافقكم عليا باشا في الديجيتال تبعتونا اون فيديو مع ادم المدب. نخليكم مع فريق كلوب اكسبريس مهدي كتو الفريق نتاعو من 5 حتى 7 في